مسجد الجن أحد مساجد مكة المكرمة، يقع بين شارع المؤدي إلى مقبرة المعلاه وبين شارع المعلاه شمالي المسجد الحرام، وسمي بهذا الاسم نسبة إلى المكان الذي اجتمع نفر من الجن مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم ليلا، وكان بصحبته الصحابي عبد الله بن مسعود رضي الله عنه، وحيث خط له النبي صلى الله عليه وآله وسلم خطا على الأرض وأمره ألا يتجاوزه حتى يرجع إليه، ثم انطلق النبي صلى الله عليه وآله وسلم إلى الجن، وظل يعلمهم الإسلام ويجيب على أسئلتهم حتى الفجر، وفيه أنزلت سورة الجن. وللمسجد عدة أسماء، منها مسجد البيعة ومسجد الحرس،